Dear mama، I'm so sorry اللي تعبتك. كان جات الدنيا دنيا راني في حج على كتافي ركبتك. سامحني كان غضبتك، سامحني كان أنبتك، كان نلقى نشرق روحي نعرف بعذابي عذبتك. ما قربتك ليا خاطر وسطي نار الهبة، وسطي مشوك وطريقي وسط الشوك صعيبة. نتمنى ندسك ما نجمش حتى انت حذايا قريبة، وقدرني وغدوة يعلم ربي وزارة ولا دريبة. وما لقيت كان الكتيبة شو نقول لك هالكلمتين. أمي راني نحبك قبل ما فما نجوم في الليل، نحبك مع كل نفس وكل ترميشة عين، نحبك في كل دقة قلب وكان معاك القلب يلين. انت ليا الزر حنين حتى وانا بعيد عليك، حتى كان الشارع فكني حتى وانا في trafic. انا وقدري تحت اقدامك وانا عدم بلاش بيك، وحتى كان هزتني الموت انا وتربي تحت ساقيك. ما الخوف كان خوفي عليك وكان لك انت العشق، ما تنجم تتصور حب اللي تناديله نزق. كان جي الجنة مسخر لي لبسك تجب ضو القمرة، شركة بعواصم الدنيا وخاتم في فاس ودمشق. أكثر من اللي فسقت وفسق اللي تمنيت نودك بيه، أكثر من مجلب بحر واللي خلقه ربي فيه. مطر الدنيا تصب في كاس الحب وما تعبيها، غرامي ليك بحر القطرة منه فيها الكاس يتيح. اللي يحب مقدس فيه واللي يقول فيك الدنيا يكفر، يا جهنم مشوي وجهي اللي جنهار في وجهك أشبر. أمو ما ولدتوش ليش يكتب فمه كلام، تبت أيدي الشعراء اذهب شعراء العشق أخبر. أصبرت وضح أموري تو مازلت بعيد عن الرشمة، نطيح ونقوم لي نحب نوصل له ننزف راسي وشمة. قالوا والديه ناس مرة تتش فيا الغشمة. فكرت أمي كتبت في رسالة. وعلاش في الكلمات نتاع الأغنية نتاعك لاحظت إنه فما تأنيب ضمير؟ يعني أنت غلطت في حق أمك؟ والله أمك حتى ماكش غلطة معاها، باللي باش يكون راك ديما غلطة معاها معناها، حتى وانت صحيح معناها امك ديما عندها عليك حق. حضرت cadeau عيد الامهات ولا؟ ال cadeau هي الغنية هذه على ما نقدر معناها. هكا الى ان ياتي ما يخالف ذلك. باقي الكل باش ندخلوا في تمييع قضية معناها، خلينا هكا مريقلين. لو امك تسمع فيك شنو تحب تقولها؟ نقولها نحبك برشا ايام و باش نستغنى وهبط لك القليب. اي بالساعة معانا نحن معناتها أول مرة باش تسمعها ولا سمعتها لها ال freestyle هذا؟ لا لا نصور أول مرة. أول مرة. ومعناتها كي تكتب تقولها ماما راني كتبت عليك وكل ولا؟ لا الأكثرية ما أول مرة نصورها باش تسمعني معناها نحكي عليها. تقول ماما ولا أمي ولا ما ولا شنو تقول؟ ساعات أمي ساعات يا ساعات كل مرة كيفاش أنت والموت. وهي شنو تفضل؟ هي نتصورها أمي. أمي. انت عندك شوية تغني à part ال freestyle ولا تغني يعني تغني به الغرام هذا من وقتاش؟ est-ce que تخمم تطوروا ولا لا؟ والله قاعدين نخدموا معناها نصبوا في موزيكا وان شاء الله معناها نخلطوا نعملوا اللي حاجتنا به في الموزيكا معناها، وربي ان شاء الله يوفقنا. شكون rappeur ال idole بالنسبة لك انت؟ والله ما فماش rappeur idole و rappeur ماش idole، فما كل واحد وال style نتاعو معناها. ال style اللي يعجبك. كل واحد يعجبني في côté معناها. معناها هما مختلفين، اما كي حاجات المختلفين مش بالضرورة حاجة خير من حاجة. سميني نكونوا مختلفين اما مش ما نحطوش روحنا في comparaison تاع شكون خير معناها. باهي سمي لي اسامي تاع rappeurات وشنو يعجبك في style و. باهي مثلا شنو rappeurات التوانسة معناها؟ والله شنو باش نقول لك، مثلا الراديكالي rappeur يعجبني برشا. شنو يعجبك في style و؟ يعجبني ال lyrics نتاعو. الكتيبة نتاعو. الكلمات نتاعو باهيين. اي شكون اخر؟ فما عندنا rappeurات، فما اللي lyrics نتاعو قويين، فما اللي في ال flow مثلا يخرج vibe. وفي الخارج شكون؟ في الخارج الاكثرية معناها ال American old school معناها rappeurات الامريكان من ال génération نتاع ال NWA نتاع génération Cypress Hill. Eazy-E، Tupac، Biggie Smalls. هل تراها ساعة musique يجب احترامها ولا لا؟ الاحترام بالنسبة لي أنا معناها باش نحكي على روحي معناها كيفاش نشوف الاحترام بالنسبة للموسيقى هو surtout ال rap معناها بالنسبة لي أنا في ال lyrics. لو كان معناها أنت تقدم خاطر شنو هو الراب معناها هو معناها poetry and lyrics. اي. معناها لازم ال lyrique يكون قوي بالنسبة ليا، معناها باش انا نجم نقدر الموسيقى هذيك. معناها تنجم انت تكون تخرج في vibe باهي على الاخر و vibe يشد في الوذن، اما انت قاعد تقول في n'importe quoi، n'importe quoi، exactement. معناها نحكيو شوية على ال look نتاعك، ال look هذايا معناتها look rappeurات هكا وفازيت، ولا انت بطبيعتك هكا؟ هكا صاحبك شي يقول look هكا ولا خاطرو rappeur زعما؟ والله بديت معناها بحكم انا جات période تلفت روحي شويه، هجت اللحية هج شعر، من بعد كلكم تقولوا هكا بربي. بعد معناها لقيتها ماشية اللغة صحيحه، معناها سيبت. زعما مشيتي ربيت وقلت يا c'est bon يزي ما عادش الحجم وكل. كيف كيف كيف، en tout cas لقينا روحنا في الوضعية هذه معناها. ايه، وفرحان بيه ال look بتاعك ولا؟ مقتنع بروحي. قولوا له حجم اللحيه. يقولوا لك هكا؟ والله look look look، انا نحب معناها ال look نتاعي هكا.